الله بعد هذه الفاجعة مع أول فقرة في عدد اليوم، واللي هي التبهديلة الكبيرة التي حدثت أمس مع منتخب أقل من 17 سنة. الصورة معبرة ومعبرة جدا، صورة أناطوف وهو بالدموع والوالدة تاعو تواسيه من المدرجات عقب نهاية لقاء قسنطينة. هل الخروج المذل لأشبال رمان كان منتظرا بالنظر للمستوى الضعيف الذي ظهر به المنتخب منذ بداية الدورة؟ يجب أن نذكر أننا لم نفز إلا في مباراة واحدة فقط أمام الصومال، هذا الفريق أو هذا المنتخب الذي يشارك لأول مرة في هذه المنافسة، في مثل هذه المنافسات. فزنا على الصومال وفقط، بعدها صفعة ودرس كبير من منتخب السنغال، عقب ذلك تعادل بطعم الهزيمة رغم أننا تأهلنا، إلا أن منتخب الكونغو سيطر بالطول والعرض على منتخبنا الوطني في نيلسون مانديلا في ملعب براقي. عقب ذلك هزيمة مذلة أمس أمام منتخب مغربي كان قوي ربما، لكنه لم يكن بتلك القوة التي يفوز بها علينا بهذه النتيجة العريضة والتي كادت أن تكون أكثر، 3-0، خروج مذل لمنتخب أقل من 17 سنة بعد الخروج المذل لمنتخب أقل من 23، أقل من 20. منتخبنا الوطني الجزائري الأول أقصي عام ونصف من الحزن، عام ونصف من الحزن. أقصي في الدور الأول، المنتخب الأول خسرنا الذهاب إلى المونديال هنا بالجزائر بملعب البوليدة في مارس 2022. خسارة تلو الأخرى ومهازل تتواصل في كرة القدم الجزائرية دون أن يتحرك أحد لحد الآن. على كل حال، نبدأ من البداية أو من النهاية، من نهاية حلم هاد الشبان اللي كنا نتمناو بالحضور الجماهيري الكبير في قسنطينة أن يفرحوا الجمهور ويفرحونا على الأقل بالتأهل النصف نهائي، رغم أننا كنا نعلم في أعماق قلوبنا أننا منتخب لا يتمكن أو لن يتمكن من المرور للدور نصف نهائي. نبدأ بلقطات هذه المواجهة المذلة، ولأننا لا نريد أن نشاهد مثل هذه اللقطات، لكن معليش. سمير، هل هذا كان منتظرا أو كل شيء كان منتظر بالنظر لما شاهدناه من مردود الخضر من أول لقاء إلى آخر لقاء أمس؟ أربع مباريات، فزنا بلقاء واحد أمام الصومال. رضوان، صح، les Algériens اليوم راهم حزنانين، sont déçus، غضبانين، y a beaucoup d'amertume، ولكن كي تتمعن في الامر ce n'est pas tellement une surprise. لا، كنا على بالنا بلي كان عندنا فريق متواضع، pour ne pas dire autre chose، فريق متواضع جدا، يعني ما كاش تقول هذا ال groupe هذا ما خدمش pendant 2019، il n'y a pas eu de travail، même les matchs amicaux. مدرب هذا خدا المنتخب هذا تقريبا او بدا العمل تاعو في 2000، نوفمبر 2019، عندك 4 سنوات تاع عمل باش نشوفوا هاد la copie هذه. ما كاش ثمار، il n'y a pas de fond de jeu، même sur le plan physique. Tu vois que les joueurs souffrent beaucoup. Il n'y a pas de même l'abnégation، même هذيك الحرارة في ال terrain ما حسيناهاش. علي بن شيخ، هل كنت تنتظر هذه المهزلة، مهزلة أمس ومهزلة لقاء السنغال ومهزلة الكرة الجزائرية في الشبان؟ راح نتكلموا عليها في الموضوع الموالي، لكن نبقاو في هذا المنتخب. أمس شفنا المباراة مع بعض وكان الجميع مستاء. كنا عندنا هذيك حتى وفي قلبنا على بالنا بلي صعب الامر، بصح قلنا لانه مباراة ديربي، كان طحنا مع نيجيريا ولا مع مالي ولا مع السنغال ولا منتخب اخر نخافوا اكثر. شفنا مالي اليوم كيفاش صال وجال. الحمد لله، قلنا الديربي مغاربي، حضور جماهيري كبير في قسنطينه، قلنا كل هذا ربما الجرينطا واللاعبين هذو اللي عندهم شويه امكانيات ممكن يصنعوا الفارق، لكن ما خسرناش 1-0، اللي غاضتنا 3-0. يعني في بلادك تخسر منافسه مثل هذه، كي تشوف هكذا تقول، انا قاعد نقول البارح لو كان خير تيليمينينا premier tour، لو كان اقصينا في الدور الاول احسن من هذه الهزيمه النكراء. واحد. ثانيا، انا اعتقد انه هذا المنتخب لو شارك في الاقصائيات للتاهل لنهائيات كاس افريقيا، لاننا ما درناش تاهل، ما درناش اقصائيات او تصفيات، تاهلنا مباشره لاننا البلد المنظم. لو تاهلنا او شاركنا في الاقصائيات بالتاكيد ما نتاهلوش لنهائيه كاس افريقيا بالمستوى اللي شاهدناه. Posez les questions. في. فيها 30 questions. ماشي عليه، نجاوب بالعقل بك. قلت لي هل كنت تنتظر هاد la débâcle؟ نقول لك 50-50. لان علاش 50؟ 50% لان شفنا الفريق تاعنا مع la Somalie اللي مسكين فريق juste، وحنا باش ما parce que دوكا عندنا شوية l'expérience، باش ما يصيبوناش الناس سبايب، ما حبيناش نقولوا l'équipe تاعنا. انا واش تكلمت؟ قلت on a des individualités. اللي يفهم ال football ماذا بيا يسمع. فرديات. عندنا فرديات هكذا، des individualités، ça veut dire beaucoup de choses. وسكت. نوري لك هنا، لو كان توري لي غير les deux buts نوري لك بلي preuves. عاود عطينا الاهداف تاع المغرب تاع امس. Bien ما ماركيت، انت ماركيت الريح انت. ما ماركيت، صح. الله الله، اليوم قول عليا واش حبيت. هنا شوف، هنا عاود ولي اللور تمتم. من البدايه. عاود رجع اللور، عاود رجع اللور. استنى هنا، شوف. حبس. هنا دالو البالون، كلخلو. على كل حال الولد واش عليه، ça peut arriver، الولد بالو يحب يكوفري، بصح شوف هنا. صح، خرج ال touche. استنى، لا لا، هنا حبس، هنا شوف، هنا يا اخي دالو البالون. شوف، كاين joueur marocain واحد في ال point penalty à peu près، عندنا trois joueurs. نوري لك بلي حنايا l'équipe تاعنا حبس تخلي غير les espaces. شوف، trois joueurs على واحد، واحد كان مور le joueur marocain، واش يدير؟ يروح يسبق le joueur. وريها. مشيها مشيها. يروح يسبق le joueur، شوف. حبسها. شوف، حبس انا. Trois joueurs يشوفوا فيه، صح. شوف، ثلاثه، واحد فيهم ما حبس le joueur marocain. هنا توري لك بلي c'est-à-dire قلت لك c'est des individualités. ما كاش قاعدة تلعب، صح. راهم يلعبوا كذا. شوف، وري عاود، تشوف ال but الاخر، deuxième. دوك لا، ماشي عم بزيسي. لا، صح، ال deuxième but كيف كيف لعبوا، يعطيها entre les deux joueurs، موراه l'arrière central اللي لازم يكوفري. هنا. وراه l'arrière latéral gauche، parce que l'arrière latéral gauche خدمته واش يدير؟ كي يكون البالون منه يولي pratiquement هو اللي بيرو، هو اللي يجي هكذا. ما كاش، عطاها joueur marocain jeune intelligent، عطاها entre deux، دخل راح. ما شوف هناك، شوف وين راح جري هذاك. Alors هذاك le Marocain وحده، شوف شوف، ماشي هذه، ماشي هذه، ماشي هذه، ماشي هذه. اي جاية بالعقل. معليش. فهمني كيفاش. Deuxième but هذوك يجي. شوف les شوف هنا، لو كان تولي شوية اللور، c'est simple، ما كاين حتى واحد اللي وراه l'axe. يا سيدي، واحد طلع من les arrières centraux واللي مليح هو اللي لازم يكون couverture، هو اللي يغلق le champ. Bon، ما كاينش. حنا ما واش كانوا يخدموا مال عليها؟ اسمح لي، تقول لي كانوا يخدموا، راح سقسي واحد، سقسي هاد الناس. انا ما تسقسينيش لي انا واش كانوا يخدموا. انا هنايا وريت برك باش الناس تفهم بلي كي نقول des individualités انا عارف واش راني نقول. ولكن les jeunes هادوما نقول لهم تبارك الله فيهم، لان مساكن داروا le maximum. هذاك واش قدروا. تعبوا، حبوا، نشكرهم على كل حال. ان شاء الله une autre fois peut-être d'autres يعاودوا يتسقموا. ولكن يا سي رضوان. نعم سي علي. نروحوا الحقيقه، la réalité. واش هي la réalité؟ نقولوا الوزراء شباب والرياضة اللي جازوا ولا المسؤولين باللي l'Algérie a été éliminée en équipe A، l'équipe A a été éliminée en Coupe d'Afrique، Coupe du Monde، OK؟ صح. Juste موراها شكون؟ U23. U20. U20، éliminée U20، زيد تحتها. ومن بعد خسرنا la finale تاع الشان. هذيك تاع بوقرة، لحقنا la finale، plus ou moins finale. في بلادنا. صح، ايوا، في بلادنا وخسرنا، mais واش عليه، finale. ومن بعد وزنا هذه. U20، لا، U23. خسرنا U23، ما رحنا لا la Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique تاع les U20 تلعب، احنا ما كاشنا les U23، ما رحنا لا la Coupe d'Afrique، وبالتالي ما نروحوش les Jeux Olympiques، يعني éliminés doublement. رانا والو، ما كاش. رانا éliminés de partout. ودوكا هذه les U17. وهذه دوكا U17. في بلادك. صح. هنا واش هنا؟ وراهم هنا les responsables؟ وراهم مسؤولين يقولوا اي stop، حبس. هنا في اي بلاد في العالم automatiquement il y a une réunion extraordinaire parce que c'est une débâcle، c'est une catastrophe nationale من ال A حتى ال U17. يا ناس، من ال A حتى ال U17 c'est une catastrophe nationale. قريب نقول لك واقيلا العالم يولي en berne. حبسوا. شكون هذا اللي كان مسؤول على كرة القدم؟ زقيولو. يروح يسهل هو واللي معاه كاع يروح يديميسيون. ما يحبوش يديميسيون parce qu'ils n'ont pas cette culture de démissionner. لازم السلطات يقولوا المروح انتم كاع تروحوا, vous avez échoué. ابن عمي، وين رانا عايشين احنا؟ العالم كاع يمشي هكذا، غير احنا à part ولا كيفاه؟ Vous avez échoué. اخي، سييتو، ما نقولوش ما تعرفوش تخدموا اسدي، mais vous avez échoué. Quelqu'un quand il échoue كيف واش يدير؟ La يستحق. moindre des choses يا كونوا واقعيين. La Coupe du monde, 14 entraîneurs حطوا démission، كتبوها وحطوا la démission، ما نجمناش وتبارك الله. احنا نقول لكم يعطيكم صحه، سيتو، mais هنايا personne ne démissionne. Non seulement واحد ما يديميسيوني، وزيد واحد ما يقول لهم روحوا. C'est grave. يجيو les Marocains ويعطيهم الصحه, il faut les féliciter، يربحوك ب 3-0 بالدمع، داروا دمع, il faut reconnaître، ما لازمش تخبيو. هذوك يقول لك تكلموا كدايا وكذا، فهمت؟ ربحونا وال football تاعنا راهو en chute libre, catastrophe, et personne ne démissionne et personne n'ose dire يا دي ارواح هنا بال fédération بالدنيا كاع لازم تروح. صح. يا شي كارثه، مش بقى فوق هذا، واش حبيتوا؟ خلينا احنا نقولوا الكوارث تاع الفئات الشبانيه وكل الفئات في المدة الاخيرة دون ان يتحرك احد، وهذه معاك. وكي تتكلم يقول لك راكم ديروا لنا un tableau noir، علاش راكم تسودوا في الوضعيه، رانا ملاح. Parce que الناس راهي خابزه. اه صح. نحي les salaires، نحي les salaires، نحي les salaires كاع الناس هادو، نحي لهم salaire، قعدوا 200 ولا حبيتوا. صح. نبداو من البداية سمير، نبداو من البدايه. وكاين شهود عيان، كاين شهود عيان بعد هذه الصور تاع الاستقبال في قسنطينه. انا كنت هنا في مقر قناة الهداف وكانوا معايا شهود. حكمت قلبي وحكمت راسي، قلت هذا الفريق سيقصى وممكن بنتيجة عريضة بالنظر للبهرجه اللي كانت في استقبال الوفد بقسنطينه. ما الذي حدث يا اخي؟ كاننا تاهلنا لنهائيات كاس العالم، كاننا تاهلنا لنصف نهائي ورحنا لقسنطينه نلعبوا la demi-finale باش نلعبوا la finale، ولا كاننا فزنا بالكاس. ما هذه الصور تاع كل السلطات راح تستقبل الوفد اللي جاء من سيدي موسى الى قسنطينه، راح باش يدير stage؟ من المفروض هنا الاتحادية الجزائرية كره القدم والمدرب الوطني، وهنا ماشي الى المدرب رزقي رمان، même الطاقم اللي معاه، قال يا اخي يرفضوا مثل هذه الصور. قال خويا احنا جينا نبريباريو un match très important، وش هاد السينما كامل، الناس كامل راح تستقبل دراري صغار، خليوهم هادو اطفال صغار اتخلعوا. نعطيكم انا معلومه، والد احد اللاعبين والله يكلموا ابن تاعو، ما نقولش الاسم اليوم، خلاص رانا اقصينا، قال له بابا، قال له انا عن بالي دينا la Coupe d'Afrique كي وصلنا ولقينا هذيك الزرناجيه. يعني الطريقة التي استقبل بها المنتخب غريبة وغريبة جدا. ما الذي يحدث؟ فريق سيواجه منتخب مغربي في مباراة مصيريه، حب يدير له استقبال، معليش. خلينا نسمعوا برك البهرجه هذه. والله صور يندى لها الجبين. احنا في 2023، هذا المنتخب جاء ليحضر مباراة مصيرية. اتركوا الأطفال يحضروا هذه المباراة، واللي حاب يستقبلهم يروح لمقر الإقامة يشجعهم. أين هو رئيس الاتحادية الجزائرية كرة القدم؟ أين هم المسؤولين على كرة القدم من أجل إيقاف هذه المهازل؟ عندك مباراة هامة بعد 24 ساعة أو 48 ساعة. راحوا من سيدي موسى parce que تكلاسينا deuxième، رحنا لقسنطينة باش نبريباريو un match. علاش هاد السينما هذه؟ ما فهمتش. سمير، هل عندك تعليق؟ هذا ما يحدث يا رضوان لما هناك استغلال سياسي لمظاهرات رياضية. هذا هو. كاين ناس تستغل بعض الظروف الرياضية، surtout كرة القدم، باش تبان، باش à la limite. المشكل ماهوش هنا، المشكل راهو رضوان. لا، مشكل هذا مشكل. هذا مشكل bien sûr. هذا مشكل تستقبلهم في لما تستغل سياسيا مظاهرات رياضيه، هذا مشكل. ولكن يا رضوان، الان خلاص. خلاص العرس. هذه البدايه تاع الكارثه. هنا بدات التحضير السيء، بدا من هنا. Maintenant qu'on est éliminé, est-ce que سمعت انت مسؤول سياسي قال ما هذه الكارثه؟ Est-ce que هناك ما كانش تصريحات، لا رئيس الاتحاديه بعد اللقاء. انا je trouve normal انا كي يكون une série d'échecs comme ça، que الحكومه تبقى صامته.